خالتي السلام عليكم. ايوا خالتي باش نسقسيكم برك، عليكم رانا في هذا بيسي تاع اسبانيا، تاع فالونس. هذا بيسي تاع اسبانيول خوتي، حنا طحنا في البحر نيسباري ليسونس، طحنا ليسونس كملتنا. اما اللي تلاقينا بواحد بحري جزائري عربي يسكن في بوسجة، إلاك تشوف فيا ولا تسمع بيا. شا نقول لك خويا، هادو اسبانيول داروا فينا صلة الرحم، جاو حوسوا علينا بليكوبتر من فوق، جاو بالبيسي تاعهم تاع البحر ورفدونا، عطاونا هاوينا على المتخطئين، عطاونا الماء هاوينا عطينا الماء. انا في يومين ما كلينا ما شربنا ما والو. انت يا خويا انت عربي مسلم تعرف الاسلام، ما تيجي حنا نحاولوا فيه خالتي، نحاولوا فيه ولا الله بغيت ربي. رانا حراقه ما عندنا ليسونس اونطلان، شو دير فينا بليزير، كان ما عندي ما نديكم ولا صعيب غير لامارين تاع الجزائر يجوا يدونا. هربوا خلانا خالتي في وسط البحر. هادو عباد هاي تشوف فينا. يا البحري تاع بوسجان دار بعد غير عيب. قدرة الله خويا، انا ربي كاتبنا نوصلوا، وصلنا. وين اسبانيول ماهمش عرب، هاوينا رفدونا. صح انت عربي ما درت معانا والو، ما بغيتش خالتي. انا نهضر لهم على ذاك البحري اللي قاعدين نحاولوا فيه. ايوا دبر راسك. تقول لهم على بحري تاع بوسجان رخيص اللي ما يسواش. ايوا جماعة الخير، الحمد لله يا ربي خويا. خويا العمر هذاك مكة اخويا سالك فيها غير كان جا واحد اللي داير لهم فيديو كناش نسباري خالتي. الحمد لله يا ربي. المهم سلكنا على خير، تعاودت الخير تاع الوالدين، وصلنا هاوينا رانا في يومين لا ماكله لا شراب لا والو. كنا نسباري في البحر، هاوينا موش مسلمين، عرب تلاقينا بهم في وسط الطريق. عربي واحد بحري في وسطها ما داهاش فينا خالتي عمري فاتنا نهربوا خلانا غير علاش حاجه تاع خير برك ما طاحش ديالها. هادو والله لا بربي شا قلت له خالتي، قلت له في وجه ربي برك دير فينا فيه. والله لا راعوا خلانا، قال لي ما عندي ما نديكم. المهم هادو ماهمش مسلمين ماهمش عرب. عيطنا لهم في لابيل ديجونس، جابوا لنا ليكوبتر من فوق، زين جابوا لنا بيسي هاوينا تاع البحر رانا فيه، عطاونا باش نتغطاو، عطاونا الماء ورانا مدينا لفالونس. ان شاء الله نوصلوا بخير والعوده من بعد ان شاء الله.